وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما عبده المصطفى وآله وأصحابه المستكملين الشرف. وبعد، وصلنا إلى سورة الرحمن، آياتها 78 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول ربنا جل وعلا: الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، إلى آخر الآية. فقوله تعالى الرحمن كأنها جواب سؤال من المشركين، وهو: وما الرحمن؟ لأن المشركين كان عندهم اسم الله معروف، اسم بعض أسامي الله، أسماء الحسنى لله عز وجل معروفة عندهم، لكن الرحمن لم يكن معروفا من قبل. فلما نزل في القرآن نزلت بسم الله الرحمن الرحيم وبعض الآيات التي فيها هذا الاسم، قالوا: وما الرحمن؟ فجاءت الرحمن سبحانه وتعالى علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. هذه الآيات ينطوي تحتها كل ما في الوجود، حيث أن من صفات خلقه سبحانه وتعالى أنه علم القرآن وخلق الإنسان وعلمه البيان إلى غير ذلك. فخلق الإنسان يقتضي كل ما هو موجود، كل ما هو موجود عينا، جنس الإنسان خلق سبحانه وتعالى هذا الجنس الإنسان. وكما قلنا كل ما هو حسي، كل ما هو هذا الإنسان ممثل للحسيات، كان ممثل للحسيات. خلق الإنسان وعلم القرآن، فيه دلالة على العلم، فهذا شيء حسي وهذا شيء علم. وتحت هذين الشيئين كل شيء. فالرحمن علم القرآن للنبي صلى الله عليه وسلم ويسره له ولمن بعده، وخلق الإنسان أي جنس الإنسان، فهو سبحانه وتعالى خالق لكل إنسان. خلق آدم بصلصال من طين، وخلق بقية الإنس. علمه البيان، والبيان هنا يحتمل أو يدخل فيه، يندرج تحته معاني متعددة. الأولى البيان، وهو ما يقال وما ينطق به، فهذا من البيان. النطق أي نطق. فالله عز وجل علم الإنسان كل بيان من ناحية النطق، ومن هذه الناحية. وعلم البيان من ناحية ما يكتب، وهذا ما يسمى بالخط، كذلك علمه البيان. وعلم البيان بالقلب، أن يعرف الإنسان بقلبه وبعقله معاني الأشياء. وهذه أو تقسم، أو أن الأخيرة هذه أن تقسم المعاني، وأن تفصل بينها وبين المعنى الآخر، وأن تفهم هذا المعنى وتفهم الآخر، وتميز هذا المعنى عن الآخر. فهذا بالقلب والعقل. واحدة
أنك تميز بين المعاني وتفهم هذه المعاني، قلنا تدرك بالقلب، والأخرى تدرك بالسمع، والثالثة تدرك بماذا؟ بالعين، تدرك بالعين. وكثيرا يعني أدوات الإفهام وأدوات الفهم هي هذه الثلاثة: القلب والنظر والسمع. القلب والنظر والسمع. وكثيرا ما يجمع ربنا سبحانه وتعالى هذه الثلاثة: قل إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤول. هذا في سورة الإسراء. وفي سورة النحل: الله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وخلق لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. ذم ضد هذه الأشياء من لم يستعمل هذه الثلاث الحواس المهمة في العلم النافع وما إلى ذلك، فقال سبحانه: صم بكم عمي. وقال: ختم الله على سمعهم وعلى أبصارهم، أو على ختم الله على سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة. هذه الثلاثة ذم ضدهم يعني، وأثبت كما قلنا لله. تفضل. هل هذا دليل أنه علمه القرآن قبل أن يعلمه البرية؟ خلق الإنسان علمه، لا مش دليل، ما يقتضيش الترتيب. هذه الأشياء لا تقتضي الترتيب. وكذلك قلنا من تعليم البيان هذه الثلاث أشياء التي ذكرناها، ومنها النطق، أنه ربنا عز وجل علم آدم كل اللغات، وعلم آدم الأسماء كلها. في تفسير الراجح في هذه الآية: الأسماء كلها أي كل اللغات، وأفضل هذه اللغات بلا شك اللغة العربية. علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الشمس والقمر بحسبان. حسبان مصدر حسب، حسبت حسابا وحسبانا، يعني الشمس والقمر يجريان بحسبان، بحساب دقيق، بحساب دقيق لا يختلف هذا عن ذاك. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. النجم في اللغة يأتي على معنيين: معنى الأول وهو النجم الكوكب المعروف، والمعنى الثاني النجم وهو كل نبات لا ساق له، كل نبات ما عندوش ساق، فهذا كذلك يسمى بالنجم. هذه الآية تحتمل الكوكب وتحتمل النبات. ربما إنه ذكر الشجر يقوي إنه النبات. والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. رفع السماء بغير عمد فوق الأرض، ووضع الميزان، وضع سبحانه وتعالى الميزان، والميزان المقصود به هنا هو العدل، وضع العدل. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان، لا تطغوا في هذا العدل ولا تجحفوا فيه ولا تخسروا، ولا ألا تطغوا في الميزان. أقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام ولا تخسروا الميزان. هذه يعني تحتمل المعنى بتاع التطفيف، وتحتمل المعنى اللي هو الكيل بالميزانين، وهو ظلم أناس على حساب آخرين. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. الأرض سبحانه وتعالى وضعها لخلقه، والأرض وضعها للأنام. هذه الأرض فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، فيها من كل الفواكه. والنخل ذات الأكمام، ذات الأوعية التي يخرج منها
الفاكهة. والحب ذو العصف والريحان. والحب ذو العصف والريحان. والحب هو الحب، كل حب معروف. وذو العصف هو غطاء الحبة. غطاء الحبة يسمى بالعصف، القشرة بتاعها تسمى بالعصف. والحب ذو العصف والريحان. والريحان يعني والحب فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. هذه الأرض فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، وفيها الحب ذو العصف وفيها الريحان. هذا المعنى. هذا إذا قرأنا الريحان بقراءة الضم، وهي القراءة الأشهر. ويوجد قراءة بالنصب وقراءة بالكسر. كسر الريحان، يعني ذو العصف والريحان. والأخرى والحب ذا العصف والريحان. وهذه القراءة الأشهر ذو العصف، يعني والحب هو ذو العصف، هذا الحب. وكذلك الريحان هي مما جعلت في الأرض. والريحان أغلب أهل التفسير على أنها الرزق، كل رزق يسمى بالريحان. وبعضهم قال الريحان هو ريحانكم الذي يشم، هذه النبتة التي فيها رائحة جميلة. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. فبأي نعمة أيها الثقلان، يعني المخاطب هنا الجن والإنس. فبأي نعمة تكذبان مما خلق الله سبحانه وتعالى، ومما صور، ومما زين، ومما وضع، ومما جعل. فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. سبحانه وتعالى خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. والمارج هو النار الصافية، هي النار الصافية. فبأي آلاء ربكما تكذبان. بعد أن ذكر سبحانه وتعالى آياته العظيمة، ذكر آياته العظيمة وهي الشمس والقمر وخلق الإنسان وخلق البيان والسماء والعدل والأرض وما فيها، نبههم على مسألة فبأي آلاء ربكما تكذبان. فبأي نعمة من هذه النعم وبأي نعمة أنتما تكذبان. بعد ذلك عناهم قصدهم يعني بخلقهم هم أنفسهم، ومن عليهم بخلقهم أنفسهم. خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وقال خلق الجان من مارج من نار. يعني هذان المكذبان هو سبحانه وتعالى هو الذي خلقهما، واحد من صلصال كالفخار وواحد من مارج من نار. بعد ذلك قال مرة أخرى فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين. يأتي في القرآن رب المشرقين ورب المغربين بالتثنية، وتأتي بالجمع رب المشارق والمغارب، وتأتي بالإفراد رب المشرق والمغرب. وكل واحدة من هذه يقصد بها يعني معنى معين على ما جاءت به في السياق. وكل واحدة عندها يعني لما اقتضى حال سورة الرحمن وأن كلها على المثاني رب المشرقين ورب، جاءت بالتثنية رب المشرقين ورب المغربين. قيل المشرقين هو الأدناه وأعلاه، وقيل المغربين كذلك. فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان، يعني العذب البحرين، البحر العذب والبحر المالح يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان. بينهما برزخ كأنه يعني فاصل
وحد لا يبغيان، لا يبغي أحد على الآخر، لا يبغي بحر على البحر الآخر، لا يدخل العذب على المالح ولا المالح على العذب. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. كل هذه من آيات سبحانه وتعالى يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار السفن المنشآت التي أنشئت المقامة، يعني السفن المقامة في البحر كالأعلام. والعلم في اللغة يأتي على معاني ومنها الجبل وهذا هو المقصود هنا يعني في هذه الآية. وله الجوار المنشآت في البحر، هذه السفن التي تجري وسخرها الله عز وجل للناس بحكمته وبقدرته وبفضله كالأعلام، تجري كأنها جبال، كما في جبال الأرض هي كأنها جبال البحر تجري يعني كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. كل من عليها فان سيفنى، كل من عليها سيفنى ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. كل من على هذه الأرض سيفنى ولا يبقى إلا وجه ربك سبحانه وتعالى ذو الجلال، يعني ذو العظمة والإكرام، يعني من الكرم، والكرم هو يعني يعني بإكرام أوليائه ورسله وما إلى ذلك، وقيل والإكرام والمحبة. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. يسأله من في السماوات والأرض، ومن هنا من صيغ يعني تذكر من صيغ العموم، يعني يسأله كل ملك في السماوات، يسأله كل إنس، يسأله كل جان، يسأله كل شيء ويدعوه ويتضرع إليه ويتذلل إليه. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن سبحانه وتعالى. كل يوم هو في شأن، يغفر لهذا، يستر هذا، يغني هذا، يعز هذا، يذل هذا، يرفع هذا، يرفع ويزيل أخرى، يغني أشخاص ويفقر آخرين، يذل أقواما ويعز آخرين وما إلى ذلك. كل يوم هو في شأن. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان. سنفرغ لكم أيها الثقلان. هذا تخويف منه سبحانه وتعالى بعد أن ذكر آلاءه وذكر نعمه وأنكر على المشركين المكذبين بهذه النعم وبهذه الآلاء بقوله فبأي آلاء ربكما تكذبان. بعد ذلك شدد عليهم وقال سنفرغ لكم أيها الثقلان. والفراغ في اللغة يأتي على معنيين، يأتي من فراغ من شغل إلى شغل، وهذا يعني لا يكون لله سبحانه وتعالى. الله عز وجل لا يعجزه شيء عن آخر ولا يشغله شيء عن آخر. والمعنى الثاني وهو القصد، وهو المقصود هنا في هذه الآية، يعني سنقصدكم يعني بالحساب يوم القيامة. كما في الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من أحد من بني آدم إلا وسيخلو به ربه يوم القيامة ليس بينهما ترجمان. كل أحد سيحاسب على ما قال وعلى ما تلفظ وعلى ما عمل وعلى ما سوى وعلى ما قدم وعلى ما أخر وعلى كل شيء، حتى النظرات وحتى
يعني كل شيء يحاسب عليه. سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا، أن تجاوزوا وأن تهربوا وأن تخرجوا من أقطار السماوات والأرض، يعني مما تحيط السماوات والأرض به فانفذوا، وهذا محال طبعا وهو تعجيز لهم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان، لا تنفذون إلا بقوة، والقوة من أين؟ من الله العزيز الجبار. وكذا وقيل لا إلا بسلطان إلا بحجة، لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. يرسل عليكما شواظ، والشواظ هو يعني النار التي ليست فيها دخان ولا أي شيء، النار الصافية. شواظ من نار ونحاس، نحاس بالرفع، نحاس بالرفع، ويوجد قراءة ونحاس، يعني هذا شواظ من نار ونحاس. والنحاس على قول الأكثرين أنه الدخان، وقيل فيه أنه يعني ما يذاب من النحاس المعروف، معدن المعروف يعني. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. من الذي سينصركم من هذا؟ ومن الذي سيرد عليكم هذا؟ فلا تنتصران، لا تستطيعان دفع هذا العذاب. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران، فلا تمتنعان عنه. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فإذا انشقت السماء يوم القيامة كانت هذه السماء وردة، كانت وردة كالدهان. والدهان يعني قيل فيه أنه يعني دهن الزيت لما يتغير لونه، وهذا يعني تغير لون السماء كالورد، كالدهان كالزيت لما يتغير لونه، أو كالدهان الورد. فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. وهذا معنى، هو طبعا سيسألون، لكن ما معنى هذه الآية؟ في الآية الأخرى ولا نسألنهم أجمعين. لكن هذه الآية ليس سؤالهم سؤال استعلام، لا يسألون سؤال استعلام، يعني الملائكة كتبت أعمالهم، الله عز وجل يعلم كل شيء عنه، فهو عالم سبحانه بكل شيء، والذي كل ما عملوه هو مكتوب ومحفوظ. فسؤالهم سؤال ليس سؤال استعلام، وإنما سؤال إثبات حجة. فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. فالمجرمون سيماهم أن وجوههم مسودة. يعرف المجرمون بسيماهم يوم القيامة وفي أرض المحشر. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام، فيؤخذ كل واحد من هؤلاء بناصيته وهو مقدم الرأس والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان.
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن. هذه جهنم التي كذب بها هؤلاء المجرمون يوم القيامة جزاؤهم أنهم يطوفون بينها وبين حميم آن. والحميم الآن هو الذي بلغ الغاية في حره وفي شدة ناره. يطوفون بينها وبين حميم آن، وصل الغاية. فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. لمن خاف أنه مقام أمام الله عز وجل، وأنه سيقوم أمام ربه سبحانه وتعالى يوم القيامة. ولمن خاف جلال الله سبحانه وتعالى وعظمة الله سبحانه وتعالى له جنتان يوم القيامة، له جنتان في الجنة. فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان. هذان الجنتان هما ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. والأفنان هذه ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان. ذواتا يعني أصناف معينة من كل شيء. فيهما عينان تجريان. قيل العينان هي التسنيم والسلسبيل. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. والمقصود بالزوجان هو كل فاكهة لها يعني ضدها. فالفاكهة الحلوة لها ضدها من الحامضة، والسوداء لها ضدها من البيضاء وما إلى ذلك. فهذا المقصود. قيل في الزوجان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. هؤلاء الذين خافوا مقام ربهم الذين لهم الجنتان لهم العينان تجريان، وفي هذان يعني الجنتان في كل فاكهة زوجان. وهؤلاء هم متكئون على فرش، متكئين على فرش. هذه الفرش جمع فراش. بطائنها من استبرق. البطائن بتاعها هو الاستبرق، هو الحرير يعني ضد الرقيق الذي يكون يعني خشن. هذا هو يعني بطائن هذه الفرش. قال أحد السلف فما بالك بظواهرها. البطائن هذه هي حالها. متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. كل ما في الجنتين كله سهل، كله ميسر، كله يعني قريب، دان يعني من القرب، وكل ثمارها قريبة. كل يعني واحد يستطيع أن يجني هذه الثمار بسهولة ويسر. قيل وهو قاعد وهو قائم وهو متكئ وهو على فراشه. في كل وقت وفي كل حالة يستطيع أن يأخذ من هذه الثمار. وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. في هذه الجنتان قاصرات الطرف، وهن يعني هؤلاء الحور العين، نساء يعني الصالحين. فيهن قاصرات الطرف. قيل
هن اللاتي يقصرن طرفهن، يعني يغضضن أبصارهن إلا على أزواجهن، لا يرون أحد إلا أزواجهن. فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. والطمث في أصل اللغة هو الدم، ويقال للمرأة الحائض طامث، والمقصود هنا لم يعني يجامعهن إنس قبلهم ولا جان، فهن يعني أنشأهن ربنا عز وجل للصالحين من عباده، لأوليائه، لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. وهذه صفة مدح للمرأة. فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. لما تزوج جابر يعني المرأة يعني التي تزوجت قبل ذلك، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ألا بكر تلاعبها وتلاعبك وتداعبها وتداعبك. فالبكارة في المرأة هي صفة مدح يعني شديدة المدح. فهن أصحاب الجنة مثل ذلك وأعظم. فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيه دليل على أن الجان يغشى كما كالإنس. كأنهن الياقوت والمرجان. سبحان الله، كأن هؤلاء النسوة وهؤلاء الحور الياقوت والمرجان، كأنهن الياقوت والمرجان. كما في يعني النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال يعني على الحور العين أنه من شدة بياضها يرى مخ ساقها. والمخ هو يعني الذي يكون في العظم من الداخل، فمن شدة بياضها وصفائها يرى مخ ساقها، كأنهن الياقوت والمرجان. فهذه صفات للمرأة في الجنة، ليست يعني كالمرأة في الأرض، فيها يطرأ عليها النقصان ويطرأ عليها يعني كثير من العيوب، بخلاف مرأة الجنة. فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. بأي آلاء ربكما تكذبان. كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. هؤلاء كأنهم بلغوا الغاية في الإحسان، بلغوا الكمال في الإحسان. فهل جزاء هؤلاء الذين أحسنوا إلا الإحسان بما يلقونه في هذين الجنتين. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. طيب، هذم الجنتان هما أعلى الجنان، لأنه يعني وفي آخر وصف يعني له سبحانه وتعالى لأهلها قال: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان، بمعنى أن لهم الإحسان المطلق. فهؤلاء أعلى الجنان. طيب، بعد ذلك قال: ومن دونهما جنتان. يعني يوجد تحت هذين الجنتين جنتان، وهما دون الأوليين في الرفعة وفي القدر. ومن دونهما جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. طيب، من صفات هذين الجنتين أنهما مدهامتان، يعني شديدة الخضرة، حتى يعني صار لونهما يعني كالسواد من شدة خضرتهما. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهما عينان نضاختان. والعين النضاخة هي التي تفور وتجري في آن واحد، مع الفوران الجريان، فيها يعني جريان كثير وكبير. فيهما عينان نضاختان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. في هذين الجنتين فيهما فاكهة ونخل ورمان. فيهما فاكهة ونخل ورمان. في أصحاب الجنتين الأوليين قال فيهما من كل فاكهة زوجان، وهنا قال فيهما فاكهة ونخل ورمان.
ولكل واحدة منهما شرف، لكن الأولى أشرف. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان. في الأولى قال فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن قبلهم إنس يعني قبلهم ولا جان. وهنا فيهن خيرات حسان، والخيرات جمع خيرة بالتجديد، وجاءت هنا يعني مخففة. والخيرة هي المرأة ذات الخلق الحسن، ذات الخلق الحسن. والحسان بمعنى حسان الوجوه. فيهن هذان الجنتان خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. هؤلاء الخيرات الحسان هن حور مقصورات في الخيام. حور، هؤلاء الحور مقصورات بمعنى محبوسات في الخيام، ليس محبوسات الحبس الحقيقي، وإنما هن محبوسات لأزواجهن، محبوسات لأزواجهن، محبوسات لخدمة أزواجهن ولأزواجهن. فهن ولا يعني لا ينظرن إلى أحد غير أزواجهن. حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. مثل يعني أصحاب الجنتين الأوليين، ونفس الحكاية لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. متكئين، هؤلاء متكئون على رفرف، والرفرف هي البسط، خضر هذه البسط، وعبقري حسان. والعبقري قيل فيها هي الزرابي الجميلة جدا. وفي اللغة كل ما كان يعني جليل، وكل ما كان يعني كامل، وكل ما بلغ الغاية في الحسن وفي الذكاء. يقال كذلك للرجل الذكي الفطن عبقري. كل ما وصل درجة عالية في الذكاء والحسن أو الفطنة أو أي شيء يسمى بالعبقري. ومتكئين على رفرف خضر وعبقري زرابي حسان جميلة جدا للغاية. متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. بعد ذلك ختم ربنا جل شأنه السورة بقوله تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. تبارك وتعالى اسم ربك ذي الجلال ذي العظمة والإكرام كما قلنا، والإكرام منها إكرام أوليائه ومنها والمحبة. قال النبي عليه الصلاة والسلام كما في مسند أحمد من الحديث صحيح، قال ألظوا بذي الجلال والإكرام، بمعنى إلزموا يعني الدعاء والتسبيح يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا العظمة والإكرام. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. والمناسبة بين أول السورة وآخرها قال سبحانه في الأول الرحمن، بعد ذلك ختمها بتبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. أقول ما تسمعون، استغفر الله العظيم لي ولكم من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. صلى اللهم على سيدنا محمد وسلم.